حكم سماع القرآن مع أتاتيون، وهو المؤثرات المحسنة للصوت. إن كان هذه المؤثرات تحسينا لصوت القارئ فهذا لا بأس به. إن كان تحسينا وتزيين لصوت القارئ فهذا لا بأس به، لأنه يشرع أن يزين صوته بقراءة القرآن. وقد قال عليه الصلاة والسلام: زينوا القرآن بأصواتكم. فهذا مشروع. وجاء في رواية: زينوا القرآن بأصواتكم فإن الصوت الحسن يزيد القرآن حسنا. هكذا جاء عند الحاكم. فتزيين القرآن بالصوت هذا مشروع. أما إذا كان هذه المؤثرات هي موسيقى أو أشبه بالموسيقى فلا يجوز الاستماع في هذه الحالة إذا كانت هذه المؤثرات موسيقية أو أشبه بالموسيقى، والله الموفق.